ثم بعد ذلك بزمن طلع رجل تبنى كلامه وزاد على الفساد فسادا، وقال ما لم يقله أحد من علماء الدين. رجل أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، فقال رسول الله فيما يرويه عنه الإمام البخاري: اللهم بارك في شامنا ويمننا. قالوا وفي نجدنا يا رسول الله؟ قال اللهم بارك في شامنا ويمننا. قالوا وفي نجدنا يا رسول الله؟ قال اللهم بارك في شامنا ويمننا. قالوا وفي نجدنا يا رسول الله؟ قال من هنا يطلع قرن الشيطان. فطلع محمد بن عبد الوهاب، الإنسان الضال المضل الذي قتل رجلا صالحا أعمى، صلى على النبي محمد عليه الصلاة والسلام بعد الأذان. بل الوهابية في هذا الزمن، في هذا العصر، وفي هذا البلد لا ينكرون عنه ذلك، بل يعتبرون هذا أمرا حسنا، لأنه بنظرهم من صلى على النبي عليه الصلاة والسلام بعد الأذان صار مشركا كافرا حلال الدم باسم الدين وباسم السنة. يحرفون دين الله تعالى بطول اللحى، بقصد دشداشة، وبيحملوا عصا، ويهدمون دين الله ويموهون على الناس. يحاولون أن ينشروا الضلال والفساد. وهذا الكلام كتاب الدرر السنية، ويذكر في هذا الكتاب حتى إنه قتل رجلا أعمى كان مؤذنا ذا صوت حسن، نهاه عن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في المنارة بعد الأذان، فلم ينتهي وأتى بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حبا برسول الله، فأمر بقتله فقتل. ثم قال إن الربابة في بيت الخاطئة، يعني الزانية، أقل إثما ممن ينادي بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ويقول لأصحابه إن ذلك هو محافظة على التوحيد. يقول إن ذلك هو محافظة على التوحيد. هؤلاء الناس إن رأوا إنسانا رفع يده أمام قبر من القبور يدعو الله تعالى يعتبرونه مشركا عابدا للوثن. إن ذهب إنسان إلى قبر نبي من أنبياء الله أو إلى قبر ولي من أولياء الله فطلب من الله تعالى بجاه النبي أو بجاه الولي، صار عندهم مشركا عابدا للوثن بمجرد أن يرفع يديه هكذا. بالله عليكم، أليس هؤلاء يعادون النبي عليه الصلاة والسلام؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من ذكرت عنده فلم يصلي علي أخطأ طريق الجنة. ورسول الله هو الذي يأتي في يوم القيامة فيدخل الجنة فيسجد ما شاء الله، فيقال يا محمد سل تعطى واشفع تشفع. ورسول الله هو الذي يقول في يوم القيامة يا رب أمتي أمتي. هؤلاء
إن سمعوا إنسانا يقول أريد أن أزور رسول الله، يقول له حرام أن تزور النبي عليه الصلاة والسلام، ما بيجوز، روح زور المسجد، بعدين إذا بدك عرج على القبر. أما أن تذهب بقصد الزيارة فهذا أمر محرم وسفر معصية لا تقصر فيه الصلاة. فكم فقير بها قلت كتاب كنت نحوي 3 سنين درس بجامع غازي بالمينا، واحد كان بالحج جيبوا معه عطوه هالكتاب، تأليف عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز، أعمى القلب والبصر. اسمعوا بالله عليكم، اسمعوا هذا الكلام، بالله عليكم اسمعوا كلام الذين يقولون نحن نريد أن نرجع التوحيد. ما يغركم دمعة عين ويقرأ القرآن بكيلو شوية، الحاخام تبع اليهودي بيبكي، ليس الشأن عند الله هذا. اسمعوا، قال المؤلف: وهكذا لا يجوز لأحد أن يطلب من الرسول صلى الله عليه وسلم الشفاعة، لأنها ملك لله سبحانه. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. وهذا الضال المضل، هذا الوهابي، يقول: لا يجوز لأحد أن يطلب من الرسول صلى الله عليه وسلم الشفاعة. كم وكم من الناس الذين يموتون وهم على المعصية ينجيهم الله تعالى بشفاعة سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. ثم يقول: وأما الأموات فلا يطلب منهم شيء، لا الشفاعة ولا غيرها، سواء كانوا أنبياء أم غير أنبياء، سواء كانوا أنبياء أم غير أنبياء. انظروا إلى هذا، إلى قلة الأدب مع أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام. ثم يقول في موضع آخر من هذا الكتاب: وكذا ما يفعله بعض الناس من استقبال القبر الشريف من بعيد وتحريك شفتيه بالسلام والدعاء، فكل هذا من جنس المحدثات التي لا تجوز في أصل الدين، حتى لا يرضون أن يسلم الإنسان على رسول الله. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: صلوا علي فإن صلاتكم تبلغني، فمن صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي نائيا بلغته. هذا كلام رسول الله، وهذا كلام الوهابية الذين يخالفون الدين وينشرون الاعتقادات الفاسدة من تشبيه الله وتجسيم الله وكره لرسول الله صلى الله عليه وسلم ظاهر على كلامهم وأفعالهم، والعياذ بالله تعالى. كل ذلك بدعوى المحافظة على التوحيد. فلا تنغروا إخوة الإيمان بلحية طويلة وبإنسان ضال القساوة ظاهرة على وجهه، وكره النبي صلى الله عليه وسلم سكن في قلبه. وعلماء الدين ردوا عليهم. هذه الكتب لعلماء من محدثي المغرب وغيرهم يطعنون بالوهابية ويحذرون منهم في تركيا وفي باكستان وفي الهند وفي المغرب وفي شتى أنحاء الأرض. علماء الدين على اعتقاد صحيح من تنزيه الله ومن التبرك بالأولياء والأنبياء والصالحين. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيما رواه عنه البزار وحسن إسناده الحافظ ابن حجر في كتاب فتح الباري: إن لله ملائكة يكتبون ما يتساقط من أوراق الشجر
فإذا أصابت أحدكم عرجة في فلاة من الأرض فلينادي يا عباد الله أعينوا. وعلى كلامهم رسول الله مشرك، لأنه قال فلينادي يا عباد الله أعينوا، ولم يقل فلينادي يا الله أعني. نسأل الله تعالى أن يحسن لنا الختام، وأن يميتنا على كامل الإيمان. اللهم حسن حال المسلمين، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم سلم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد.